منذ سنوات عدة وطموحي الشخصي والعام هو من حق غيري أن لا يقتل ومن حقي أن لا أقتل. وتحت وطأة هذا الصراع السياسي والثقافي أصدرت كتابة في فم الغراب، ومنه هذه القصيدة: دخول وخروج وأرض مدقعة، التي سأقرأ منها هذا المقتطف. هنا في سوق الخضار مع موسيقى سواقي الفانات، مع الإيمان الكبير الحاذق بتشغيل الأموال، مع زبد البحر عند أطراف عيونهم، مع ميكروفونات المساجد التي تنفخ الأوداج، مع المازوت وبيض الغنم، ومع الذاهبين إلى التسول، مع قوة السكان بصلات الأرحام والقربة، وقوة الجسور وقوة الأدعية التي تلصق على الزجاج الأمامي، مع الفضائل التي تطوقنا ولا نراها. هنا دخول وخروج وأرض مدقعة، هنا حيث الكذبة تغدو بلا قياس إذ النسيان مقبل نحوها، وهنا في الإقليم الحدودي الذي قومر به في الصيف حين كان الذباب يفور فوق العجائز المطمورين تحت الردم بحدقاتهم المشرقطة، كل حيلة لتتوسع الضواحي، كل بصيرة قرآنية حارقة، كل خرزة زرقاء في عين الفاعل والمفعول، كل فيديوهات التلصص وأدوات التشدد، وبلا رحمة في مطاردة الأبدية للممسوسين والمنحرفين المختبئين في الغرف الصغيرة فوق السطوح بعضلهم المنهك وبردهم الجوهري. هنا حيث علينا أن نجد شعباً لنعاقبه، ولا مشقة في ترجمة الشر بخطاب تلفزيوني مع المتأله الذي يكلمنا مع عمال دوار الشمس والبلاستيك الآتين من سهوب الشرق بمناجلهم الصدئة باعة الريش والخردوات وقصاصات الأظافر، مع نشاط الموتى ووجوه الموتى وبدلات الموتى الرياضية، مع المسبحة والآيات المذهبة في الصالونات، مع الإطارات المشتعلة على طريق المطار. هنا حيث الجرائم تقف وحدها بيننا وبينهم من أجل تصريف المعتقدات، كل لوائح الحلال في السوبر ماركت، كل عقل محترق كزهرة مرمية في فرن، كل الأبواق القديمة ذاتها التي رفعها الشيوخ وقطاع الطرق والمنفيون، كل الأيتام الذين نسينا تقديم العشاء لهم. هنا وسأبقى غريباً بينهم قرب النصب التجريدي للكرامة، حيث المثلث الرخامي يرتفع مقابل مكتب بيع الخادمات، وهنا في البلدات التي تلتهم كثمرة نارية مع رجال مليئين بغبار الصيف في جوف الضاحية، في القاعات الكبيرة للتأبين بجوار الأرامل، حيث المحنة مبقعة بالشجن الديني في حشرجة عمومية مع القلوب المجنونة لأتباع بلا أعناق يخرجون من عتباتهم مع النداءات، مع المعادن الناتئة من الأرض الخالية من أي مناخ، مع الثأر إذ تحتشد البنايات على حطامها، كل عصبيات سهول خشخاش المتوهجة أيضاً بأسلحتهم، بالسيارات الرباعية الدفع إذ تنتهب المرتفعات حيث الغنيمة للأقوى، كل يوم يبدأ بنقص فادح بمادة الغد، كل يوم يبدأ بخرافة ملتهمة من فم واحد بارتطام صارم بين مخاطبات قطع اليد ومكيفات الهواء، كل يوم أختنق بغير الحقيقي بمآثر الدم والمجهول في تمرين حر بين السياسة والمعنى، كل يوم تدعون الحرية إلى مكانها الشاسع ذهاباً وإياباً منذ سنوات بلا نفع. شكراً.